Salut mes chers amis, j'espère que vous allez bien. Je suis sûr que vous attendez toujours اللي راكم كتسناو الكمالة ديال الدرس الفايت ديال لي طون دور ici. Aujourd'hui غادي نشوفوا les valeurs ديال هاد لي طون هذا. كما كتعرفوا les طون دور ici ont des valeurs. L'imparfait عنده des valeurs fleur ici et le passé simple تا هو عنده des valeurs fleur ici. شنو هي les valeurs؟ ça veut dire عنده شنو هي القيمة ديالته علاش كيعبر. ملي كنشوفوه في ان ريسي علاش كيعبر يعني هنا تطلب منا علاش كيعبر لامبارفي في هذه الجمله وعلاش كيعبر لو باسي سام في هذه الجمله نعرفوا اننا نقولوا علاش كيعبر انطلاقا من هاد لي فالور هادو دونك حنا بالنسبه لي فالور كاينين بالنسبه لامبارفي هي 3 فالور et بالنسبه لو باسي سام 3 فالور donc maintenant nous allons essayer de dire les valeurs de l'imparfait. Les valeurs de l'imparfait, la première valeur c'est la simultanéité. Simultanéité, ça veut dire juste les actions qui تمشوا مع بعضياتهم في نفس الوقت. D'accord؟ يعني كيعبر على جوج les actions ولا ثلاثة ولا أربعة المهم كيمشيو مع بعضياتهم في نفس الوقت. هذه هي la simultanéité. يعني le parallélisme يعني التوازي ديال جوج les actions. كاين la deuxième valeur اللي هي la description. L'imparfait bien sûr sert à décrire. بيه هو كنوصفو في لو ريسي فاش كنبقاو نهضروا في لو ريسي كنوصفوا الشخصيات نوصفوا المكان نوصفوا الزمان ويعني كنوصفوا بزاف ديال الحوايج فهنا كنستعملوا لامبارفي بيان سور وبالنسبه للتروازيام فالور لا تروازيام فالور هي كاينه لا سيمultanéité بيان سور كاينه لا ديسكريبسيون اي لا dernière فالور اللي هي لابيتود. شنو هي لابيتود؟ لابيتود هي العاده انا معتاد على واحد الحاجه كنديرها ديما في لو باسي بيان سور في لو ريسي يعني مثلا تيقول لك انا جو فيزيتي ولا جو روندي فيزيت ا ما غران-مير chaque lundi ولا شي حاجه بحال هكا ولا جالي تو لي ديمانش à la piscine etc. هذه كتعاود كنت نعاودها في لو باسي باش كنعاود كنقول كل حد كنت كنمشي la piscine. Donc ça les valeurs ديال l'imparfait. Les valeurs ديال le passé simple. Les valeurs ديال le passé simple هما 3. La première هي le passé simple exprime une valeur brève et courte. يعني كيعبر على واحد حركة واحد لاكسيون اللي هي يعني صغيرة وقصيرة الأمد في لو باسي. D'accord? قصيرة الأمد في لو باسي. يقدر لو باسي سامبل يعبر على des actions successives. Ça veut dire بزاف ديال الحركات كيديرهم الشخصيات متتابعين وهذا الشيء كيكون بزاف في لاكشن يعني في مثلا في لا نوفيل بوليسيير في الوقت اللي مثلا تيكونوا البوليس تابعين لو سوسبي ايتترا تيكونوا بزاف ديال لي زاكسيون دونك هذا اكسيون سكسيسيف. Et puis l'autre valeur et la dernière valeur هي une action soudaine. Une action اللي كتجي فجأة كتجي فجأة. امتى كنعرفوا بان هذه اكسيون كتجي فجأة؟ ملي كتجي مورا لامبارفي يعني كتجي مورا لامبارفي كيكون مثلا ساريت كيهضر في لامبارفي il parlait il disait il était etc. وغادي un certain moment تيقول لك il était en train de manger quand quelqu'un frappa à la porte يعني هذيك لاكسيون ديال شي واحد دق في الباب جات مفاجئه هي سودان داكشي علاش كنلقاوها ديما مورا سودان مورا توتاكو مورا سوبيتمون ايتترا. دابا غادي نشوفوا الامثله والشرح مزيان ديال هاد لي 3 فالور. عندي انا هنايا انا غنصورهم لكم وبالشرح ديالهم بيان سور. فوالا شير زامي دابا غادي نبداو اننا نشرحوا يعني لي فالور وبالامثله بيان سور. شوفوا هنا عندنا les valeurs de l'imparfait. Donc la première valeur qui مقلنا هي description. Ça veut dire décrire الوصف. décrire وصف كنوصفوا شي حاجة. Donc نشوفوا الأمثلة. Les exemples هما il avait des yeux marrons. شوفوا اشنو عندنا هنا عندنا le verbe avoir conjugué à la troisième personne du singulier à l'imparfait. A-I-T. Il avait des yeux كنوصف العينين marron اللون ديالهم. D'accord? داكي.
Elle était gentille. Une fille, troisième personne du singulier, le verbe être, était, a été, gentil. يعني كانت لطيفة. يعني أنا وصفتها. Nous étions tous égaux. كنا كاملين متساويين. يعني كنوصف الحالة ديالتنا كاملين. ليطا ديالنا كاملين. دونك هنا كنلاحظوا بأن كاين عندنا الوصف في هاد لي تخوا فراز لا. دونك هذه هي لا ديسكريبسيون. ندوزو مثلا دابا لا دوزيام كيما تنقولوا دوزيام فالور، القيمه الثانيه ديال لامبارفي. لا دوزيام هي habitude. H A B I T U D E. habitude شنو هي؟ répétition de l'action. répétition de l'action يعني تكرار، يعني تكرار الحركة ولا تكرار الفعل في الماضي. يعني فعل يتكرر بانتظام في الماضي. فهنا كنشوفوا تنجيو نشوفوا لي زيكزامبل اللي عندنا. شوفوا il allait le verbe aller في l'imparfait à la plage chaque dimanche. شوفوا لاحظوا عندنا هنا chaque dimanche، كل حد، كل يوم حد. يعني كان في ذاك الوقت كيمشي كل نهار الحد. يعني هذه سيت اون اكسيون اللي كتعاود كل نهار الحد. داكشي علاش درنا l'imparfait. Il jouait, le verbe jouer a été au football. Pardon, هنا كاين une faute. Il jouait au football. Donc a dit ce n'est pas attaché. Tous les 2 jours. كل يومين كان تيلعب كرة القدم. يعني ها هي tous les 2 jours. Donc هذه c'est une habitude. Et puis troisième exemple, elle rendait visite à sa grand-mère le week-end. كانت كيمشي عند مو عند جداتو. Elle rendait visite à sa grand-mère le week-end. كل ويكاند كان تيمشي عند جداتو باش يشوفها، ولا هي باردون اون في تمشي تشوف جداتها كل ويكاند. دونك لا troisième valeur دابا et la dernière ها هي لا simultanéité. انتبهوا مزيان لكيفاش كتكتب، لان ضروري انكم تعقلوا على كيفاش تكتب simultané accent grave ite accent grave. اشنا هي la simultanéité؟ deux actions se déroulant en même temps. جوج ديال الحركات ولا جوج ديال الافعال اللي تيوقعوا في نفس الوقت. نجيو لنا لي زيكزامبل. La maman préparait le repas. الأم كانت كتحضر يعني الوجبة ديال الغداء ولا العشاء. Et le père lisait son journal. والأب كان تيقرا الجورنال ديالو. دونك هنا جوج لي زاكسيون préparer et lisait. Le père lisait, la maman préparait. كانوا كيديروا هادشي في نفس الوقت بجوج بيهم. يعني لي زاكسيون ديالهم تيتماشاو مع بعضياتهم. هاكا غادي على لاكسيون واحد، اكسيون 1 وهادي اكسيون 2 غاديين مع بعضياتهم في نفس الوقت. ليكزامبل تاني، بوتينا مونجي افيدومون، كانت كتاكل بشراهه بطريقه شرهه. et son frère regardait un film. وخوها كان تيشوف التلفزيون. هي في ذاك الوقت كانت تاكل وهو كان تيشوف الفيلم. يعني جوج الحركات، جوج لي زاكسيون، جوج الافعال كيمشيو مع بعضياتهم. دابا غادي نديرو واحد petite récapitulation. Donc description, la première valeur, habitude, deuxième valeur, et simultanéité, troisième valeur. D'abord غنشوفو ديال le passé simple. غنحيدو هادي وغندوزو ديال le passé simple. Le passé simple تا هو عنده كيما قلنا 3 valeurs. Valeur du passé simple. Action brève et courte. Première valeur الأولى، la valeur الأولى ديالو هي action brève et courte. يعني حركة محدودة وقصيرة في الماضي. يعني بحال le jeune garçon frappa à la porte. يعني الطفل ولا الولد الصغير frappa à la porte، دق الباب. أنا إلا دقيت الباب درت طق طق طق، هاد الحركة كدوز في وقت وجيز. يعني كندق صافي وكنحبس، يعني وقت وجيز. هذه هي frappa à la porte. Donc action brève et courte.
il ouvrit la porte. Ouvrit la porte, أنا غنحل الباب. حليت الباب ودخلت. يعني c'est une action في ساعة كدوز كنحل الباب وندخل. Donc هذه c'est une action brève et courte. Elle reprit son courage. عاودت خدات. يعني le courage ديالها الشجاعة ديالتها. يعني تشجعت يعني كانت خايفة ولكن à un certain moment عاودت يعني شدات الشجاعة ديالتها في البلاصة يعني رجعت ليها الشجاعة في البلاصة. Donc هذه c'est une action brève et courte. La première chose. Deuxième valeur. La deuxième valeur il y a action soudaine qui maintenant يعني مفاجئة. مفاجئة حركة مفاجئة. Exemple. Elle jouait. شوفوا انتبهوا لواحد القضية عندنا توجور تيكون لامبارفي قبل هذيك لاكسيون سودين. هانتوما شوفوا هنا غنشوفوا الجملة الأولى. Il jouait dans la rue. Tout à coup, il tomba. شوفوا هنا شنو عندنا. Il jouait كان تيلعب ما عليه ما به مرتاح بخير وعلى خير في الزنقة. Tout à coup فجأة il tomba. شوفوا شنو عندنا هنا. عندنا لو باسي سامبل وعندنا tout à coup هنا اللي كتبين لنا بأن c'est une action soudaine مفاجئة. Elle lisait son roman. يعني كانت تقرا الرواية ديالها. شوفوا lisait imparfait. Soudain elle entendit un bruit ailleurs. Entendit était وكاين عندنا soudain اللي هو l'adverbe les de temps اللي كيبين لنا une action soudaine. Donc entendit soudain une action soudaine. Donc voilà le passé simple هنا عنده la valeur ديال une action soudaine. Nous étions, je vous l'imparfait عاوتاني action طويلة en train de discuter كنا كنهضروا مجمعين quand un homme se mit debout devant nous. حتى وقف قدامنا واحد الراجل. se mit debout. se mit le verbe se mettre. se mit était يعني وقف قدامنا. ما رديناش البال حتى لقيناه واقف قدامنا. يعني c'est une action soudaine. دونك نشرحوا هاد لاكسيون سودان دابا. يعني ها نتوما شوفوا لامبارفي هنا باديه وغادي لاكسيون ديال لامبارفي غادي هكا. يعني تجوي ولا ليزي ولا غادي السيد كيلعب على خاطرو. واحد الوقيته كتجي واحد لاكسيون كتحبسك. هي لاكسيون سودان هي هادي. اوكي هي ديال طومبا و اونطوندي و سومي دو صافي. ندوزو دابا لا troisième valeur باش ما نطولوش لا فيديو. دونك action successive. suite d'action يعني تتابع ديال الحركات. بزاف ديال الحركات يقدروا يكونوا كتار. يعني هادو لا فالور هادي لا فالور الثالثه لا troisième valeur du passé simple. action successive يعني حركات متتابعه متتاليه يعني في زمن وجيز كيتتابعوا في زمن وجيز. Donc regardez l'exemple. Il entra دخل mangea أكل son dîner. أكل يعني عشاءه. débarrassa la table جمع طبلة. et s'allongea sur son lit. وتكا فوق لو لي ديالو يعني الناموسيه ديالو. دونك شوفوا شحال من اكسيون عندنا هنا متتابعين سكسيسيف. عندنا اونترا وعندنا مونجا وعندنا ديباراسا وعندنا سالونجا. يعني شحال من اكسيون 1 2 3 4 اكسيون. دونك 4 اكسيون سكسيسيف. بزاف دي زاكسيون. شوفوا عندنا هنا اكسيون سكسيسيف اس اس يعني كتار. Deuxième exemple. Elle se réveilla فاقت à 8 heures. فاقت في 8 الصباح. se releva ناضت من بلاصتها. alla à la douche مشات للدوش يعني alla à la douche. prit une douche خدات دوش. se brossa les dents يعني حكات سنانها ولا غسلات سنانها كما تنقولوا حنا. prit son petit déjeuner prit son petit déjeuner خدات الفطور ديالها اي sorti وخرجت. شوفوا شحال من اكسيون عندنا هنا في لو باسي سامبل. عندنا action 1 action 2 action 3 action 4 action 5 action 6 et action 7. هادو تنسميوهم دي زاكسيون سكسيسيف. يعني الا جينا نسطروهم هكا في الزمن كنجيو اكسيون مورا اكسيون هكا وحده مورا وحده. يعني نقدروا نسميو هادي action 1
action 2, action 3, etc. Donc, هادو هما les valeurs ديال le passé simple. Action brève et courte, action soudaine, مفاجئة, et suite d'action, la action successive. دونك كيما شفتوا معايا دابا شفنا لي فالور ديال لي طون دو ريسي. المره الفايته شفنا يعني لا كونجوغيزون اي لي تيرمينيزون كاع ديال لي فيرب ديال لي جروب كاملين في لامبارفي اي لو باسي سامبل. دابا شفنا لي فالور ديالهم. التمارين في غالب الاحوال كيجيو سو اون فورم. مثلا تيقول لك اسيدي في هاد لا فراز هادي كاينين دي فيرب كونجوغي في لامبارفي وفي لو باسي سامبل. بينا لا فالور ديال هذاك لو فيرب علاش كيعبر. انا غنعطيكم واحد بتيت اكزامبل سو فورم دان تابلو. مي شيرز امي نشوفوا دابا هاد التمرين هذا. السؤال كما كتشوفوا تروف لي فيرب اي ديفيني لور فالور. ماشي هاد السؤال هو اللي غادي ناخذو، غناخذو سؤال اخر اللي هو عندنا دي فيرب سولينيي، عندنا يعني افعال مسطرين هنايا. هاد الافعال اللي مسطرين عليهم غنحاولوا ان نلقاو فاش مكونجيغين، فاش يعني لا كونجيغيزون ديالهم، ونحددوا حتى لا فالور ديالهم. دونك غادي نجيو لهنا. معاد ريفيزي سي لو سون كون كيلكان فرابا à la porte. معاد كان تيراجع الدروس ديالو ملي شي حد دق في الباب. دونك هنا غادي نكتشفوا بان هاد لاكسيون هادي مكونجوغيا فاش في لو باسي سامبل. غنكتبوها هنايا. دونك حنا غادي نبداو تنلعبوا دابا ما بين ثلاثه ديال الحوايج. واش اكسيون بريف اي كورت، ولا اكسيون سودين، ولا سكسيسيون داكسيون. ثلاثه ديال الحوايج. ملي كنجيو نشوفوا هنا كنلقاو بان عندنا لامبارفي وعندنا كون. كون بحال سودان، بحال توتاكو، بحال سوبيتمون. يعني ان هذا غادي يكون تيعبر على اون اكسيون سودين، يعني يعني حركه ولا فعل مفاجئ. نجيو للجمله الثانيه. Le suspect se rendit compte que la police était là. يعني المشتبه فيه ولا المشتبه به عاق بأن البوليس se rendit compte، عاق بأن البوليس كاينين تما. démarra sa voiture، démarra الطوموبيل ديالو، et prit la fuite. دونك عندنا ثلاثة ديال لي فيرب. se rendre، وعندنا démarrer، وعندنا prendre. شوفوا عندنا ايتي وعندنا ا وعندنا ايتي. ça veut dire passé simple، يعني غادي تحطوا كاملين هاد لي فيرب هادو هنا. غنديرو se rendit، غنديرو démarra، وغنديرو pris. دونك هنا غير من العدد ديال لي زاكسيون. شحال من اكسيون هنا في لو باسي سامبل؟ عندنا واحد، جوج، ثلاثة. من العدد لي زاكسيون غادي نكتشفوا بانه سكسيسيون داكسيون. ثلاثة لي زاكسيون متتابعين، وحده، جوج، ثلاثة متتابعين. يعني غادي نكتب هنا اما سويت داكسيون ولا سكسيسيون داكسيون. سويت داكسيون، تتابع ديال افعال. نجيو للجمله اللي هي الثالثه. شوفوا هنا ساميه ليزي ان كونت. ساميه كانت تقرا واحد القصه. اي مونيا ليكوتي. شوفوا هنا ايتي يعني لامبارفي، يعني ساميه كانت تقرا واحد الكتاب ومونيا كانت تسمعها. يعني جوج لي زاكسيون كيمشيو مع بعضياتهم. يعني غادي نديرو هنا بعدا نكتبوهم هنا. غنكتبو ليزي في لامبارفي، باردون في لامبارفي، ليزي et écoutez. دونك غادي نجيو لهنا لا فالور. اشنو غادي نقولو؟ غادي نقولو اكسيون سيمولتاني، يعني غنديرو سيمولتانيتي. اوكي، سيمولتانيتي. نجيو لهنا دابا. soudain j'entendis le retentissement d'une balle de pistolet. فجأة سمعت le retentissement d'une balle de pistolet. سمعت واحد الصوت ديالاش؟ ديال قرطاسة خارجة من بيستولي، بيستولي فوالا، كابوس ولا كما كنسميوه حنا مسدس. يعني غادي نجيو لهنا، غادي نجيو نلقاو لو فيرب entendit. ايتي باش كينتهي يعني باسي سامبل. entendit.
j'entendis, pardon. J'entendis, allez dire là, S, pardon. Il y en a J, je. J'entendis. IS. Ok? Donc, pardon, لأن هادشي كنديرو بالزربة لأن الوقت ما بقاش وباقي باغي ندير لكم بزاف ديال الدروس داكشي علاش غادي يبقى يبانو هاد الأخطاء هادو ديال الزربة. Donc, j'entendis, entendis. Une balle de pistolet. Donc, هاد entendis, شوفوا من جاية مورا شنو؟ soudain. يعني une action soudaine. Action soudaine. نمشيو للجملة الخامسة. La fille avait des cheveux noirs. البنت كان عندها شعر كحل. Donc avait, il est conjugué à quoi? À l'imparfait, AIT. شي des cheveux noirs يعني كنوصف les cheveux يعني شنو هي la valeur ديالو؟ description يعني الوصف. Je regardais ce film tous les dimanches. شوفوا عندنا هنا tous les dimanches وعندنا l'imparfait. كنت كنشوف هذا الفيلم كاع كل نهار الحد. يعني c'est une action déjà في l'imparfait. Regarder. و عندنا هنا tous les dimanches يعني c'est une habitude. دونك هذه غير يعني الشرح شويه زربان. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا وانه هذا يساعدكم بزاف.